اولمبيك ليون، جوفنتيس، دور ابطال اوروبا، لو بريمي الشامبيونز ليغ، الدور 16 وين شفنا كيفاش في الدقيقه 31 وين لوكاس الذي سجل الهدف لصالح اولمبيك ليون. رغم ان نقولوا باللي اولمبيك ليون ما كانش يقدم كما نقولوا حنايا جوفنتيس ويكان هو اللي كان مسيطر في هذه المباراه، هو اللي كان مسيطر، هو اللي كان يقدم في مباراه جميله بالهجوم تاعو، خط وسط الميدان تاعو. شفنا كيفاش نسبة استحواذ وين نقولوا باللي جوفنتيس 61% الشوط الاول، 245 تمريره بالنسبه لجوفنتيس في الشوط الاول، 156 تمريره بالنسبه لليون، 43% نسبه استحواذ ليون. يعني كانت المباراه نقولوا باللي مباراه كانت تكتيكيه، كانت مبنيه على كما نقولوا حنايا على اشياء صغيره جدا. هذه هي وين اولمبيك ليون وين شفنا كيفاش دخل بالخطه 3-4-3. شفنا روديو غارسيا اللي دخل بهذه الخطه، شفنا كيفاش ساري كذلك وين دخل بخطه جوفنتيس وين دخل بخطه 4-3-3. يعني فوتريش من جانب الحراسه، شفنا دانيلو، شفنا ماتيس، شفنا إيليكس، شفنا ادريان، شفنا كيفاش بينيتيس، يعني رودريغو، شفنا كيفاش كوادرادو، شفنا روراندو كما كريستيانو، شفنا باولو ديبالا. يعني نقولوا بلي تشكيله مكتمله لصالح جوفنتيس. يعني شفنا لوبيز الحارس اللي نقولوا بلي الشوط اول وين انقذ هدفين امام باولو ديبالا امام كريستيانو، يعني هدفين محققين اللي انقذهم في الشوط الاول في الدقيقه نقولوا في الدقيقه 17 والدقيقه من جانب كريستيانو في الدقيقه 23. يعني هدفين وين عرف كيفاش ينقذ المرمى تاعو، يحافظ على الشباك تاعو، حتى جاء الهدف في الدقيقه 31 من جانب لوكاس الذي سجل الهدف لاولمبيك ليون. يعني نقولوا بلي شفنا كيفاش لوكاس، نقولوا بلي لوكاس اللي عرف كيفاش يسجل الهدف. شفنا كيفاش حسام عوار، شفنا ديبيلي، شفنا كارلو توك، شفنا كيفاش ليون، شفنا لوكاس المسجل الهدف، شفنا بيناو، شفنا كيفاش ماكسويل، شفنا مارسيل، شفنا مارسيلو، شفنا دينابير يعني من جانب الدفاع. يعني نقولوا بلي حسام عوار اللي راه يقدم في مقابله كبيره جدا في خط وسط ميدان هجومي، وراه يقدم في مباراه يحسد عليها، يحسد مش لا يحسد عليه، يحسد عليها مباراة في القمة وين حسام عوار هذا اللاعب الموهوب، اللاعب الكبير وين عنده مستقبل كبير ان شاء الله. شفنا كيفاش يقدم في مباراة في القمه، مباراه نقولوا باللي شفنا كيفاش نتكلموا على اولمبيك ليون. كذلك اولمبيك ليون وين عرف كيفاش يلعب ب3-5 وين يفرض اللعب تاعو في وسط الميدان، وكذلك في الهجوم وين يضغط كذلك في الهجوم، يعرف كيفاش يرجع يلعب هذه 3-4-3 وين راه يرجع لوراء. شفنا كيفاش راه يحل اللعب بسرعه، خاصه الكرات الدقيقه تاع حسام عوار، خاصه وين كارل، شفنا كيفاش موسى ديبيلي كذلك، والتحركات تاعو ما بين في الدفاع تاع جوفنتيس ماتيس، شفنا كيفاش ليناردو، يعني ديبيلي وراه يقوم بدور كبير، دور نقولوا حنايا دور تاع لعاب اللي شفنا كيفاش خلى الدفاع تاع جوفنتيس في الاماكن تاعهم. رغم ان شفنا التسديدات لجانب، شفنا 6 لليون، شفنا واحد التسديدات على المرمى واحده، شفنا 0 تسديدات على المرمى لجانب جوفنتيس، تسديدات خارج المرمى 2 لجوفنتيس. شفنا كيفاش الاستحواذ وين نقولوا باللي استحواذ وين جوفنتيس وراه مسيطر في الاستحواذ في التمريرات. يعني نقولوا دقة التمريرات 86% لصالح جوفنتيس، 85% لصالح ليون. يعني الاخطاء 6 من جانب الاخطاء 6 على ليون، 4 جوفنتيس. يعني نقولوا بطاقات صفراء مكاش، بطاقات الحمر مكاش، حالة تسلل 0، ضربة الركنية 2 ليون، 1 لجوفنتيس. يعني نقولوا باللي جوفنتيس رغم ذلك وين ليون عارف كيفاش راه يسيطر، عارف كيفاش راه يلعب بالطريقة ذكية جدا. وين شفنا كيفاش مارسيلو المدافع القوي تاع اولمبيك ليون، شفنا مارسيل، شفنا كيفاش دينيبري. يعني نقولوا باللي راهم يقدموا في مباراة
مباراة كبيرة. الشوط الأول ليون راه يتقدم في مباراة كبيرة، وين شفنا كيفاش انسجام ما بين ثلاث خطوط، خاصة وين شفنا حسام عوار كذلك والرجوع تاعو واللعب ومساعدة الدفاع بطريقة ذكية جدا، والخروج بالكرة. شفنا كيفاش خروج بالكرة في الوقت المناسب. شفنا التمريرات تاعو، الكرات الطويلة، خاصة وين قاعد شفنا مع كارلو توكي اللي شفنا كيفاش مع كارلو، شفنا كيفاش ديمبيلي، شفنا كيفاش مع لينارديو. يعني التمريرات تاعو وين كانت ساحرة، تمريرات كانت ساحرة. اليوم أدهش نقولوا حسام عوار راه يلعب في مباراة العمر. حسام عوار راه يلعب في مباراة العمر، وراه يقدم في مباراة كبيرة، مباراة نقولوا باللي من أحسن المباريات اللي هو. شفنا كيفاش ما نساوش باللي أن ليون المدرسة كذلك مدرسة كبيرة، مدرسة في كرة القدم. نقولوا باللي اليوم ليون وين برهن أمام جوفنتيس بأنه فريق لا يستهان به، فريق لا يستهان به، رغم أن ذلك شفنا جوفنتيس وين دخل بقوة من أجل تسجيل مبكرا لكن بدون جدوى. شفنا أولمبيك ليون كيفاش امتص حرارة جوفنتيس وعرف في الوقت المناسب في الدقيقة 31 وين شفنا لوكاس وين سجل هدف في الوقت المناسب. يعني نقولوا باللي كريستيانو جوفنتيس بكريستيانو كوادرادو، شفنا كيفاش باولو ديبالا يعني بالنجوم تاعو. لكن شفنا رودريغو كذلك في خط وسط الميدان، شفنا ادريان، شفنا كيفاش بيناتيس. يعني مالغري نقولوا كيما كنقولوا ما شفناش جوفنتيس وين شفنا كيفاش صاري، رغم ان صاري دخل بهذه الخطه 4-3-3 اللي اصبحت مكشوفه امام العالم. شفنا كيفاش الاولمبيك ليون اللي دخل بهذه الخطه 3-4-3 من اجل الرجوع بسرعه الى الدفاع وغلق وسط الميدان. مدربين صاري فانيك لا مدرب عنده كاع مدربين داك صح، كل مدرب وعنده النظره تاعو، كل مدرب عنده خصوصيات تاعو، كل مدرب ويعرف واش يعمل في المباراه، خاصه وين الشوط الثاني سوف يكون شوط كبير. غادي نشوفوا شوط كبير، شوط من نوع خاص بين جوفنتيس وليون، بين اللاعبين. كل فريق عنده الشخصيه تاعو، كل فريق عنده خصوصيات تاعو، كل مدرب عنده الخطه تاعو، قراءه اللعب. يعني نقولوا باللي اليوم غادي نشوفوا رانا نتكلم الشوط الاول شحال لاعبين 42 دقيقه راهم 1-0 42 دقيقه 1-0. يعني غادي نشوفوا الشوط الثاني. يقول لك الشوط الاول تاع لاعبين، الشوط الثاني تاع مدربين. شحال من خطره شاهدنا مدربين كيفاش يقلبوا الموازين بتغيير يعني بطريقه ذكيه جدا. تيبون كيفاش كل مدرب وعنده النظرة تاعو، كل مدرب وعنده قراءة اللعب تاعو، كل مدرب وعنده خاصة وين شفنا كيفاش شفنا مارتين، شفنا برناردو من جانب ليو، شفنا كيني، شفنا ماكسين، شفنا يعني كل مدرب وراه عنده كرسي الاحتياط تاعو. شفنا كيفاش ارون، شفنا كيفاش ماتويدي، شفنا هيغوين، شفنا كيفاش ديمبيلي، يعني نقولوا فيدريكو، نقولوا كل مدرب. شفنا بوفون في الاحتياط، بوفون الحارس المخضرم تاع جوفنتيس. يعني نقولوا باللي صاري اليوم عنده حلول، لان الحلول اللي ما غاديش تجي بسهوله. الحلول باللاعبين بكريستيانو، تشوف كريستيانو، تشوف يعني كل مدرب وعنده النظره تاعو، كل مدرب وغادي يشوف كيفاش تكون مباراه ما بين الشوطين، خاصه وين شفنا الاستحواذ 61% لجوفنتيس، 46% بالنسبه لليون. 200 شوف نهضروا على الوقت التالي اللي راهم لاعبين 43 201 تمريره ليون، 241 تمريره جوفنتيس، يعني 61%. يعني نقولوا بلي مباراة اليوم وين تعرف بلي كاين ضغط. تشوف 3 تاع لي كورنيل من عند ليون، تشوف 1 من عند جوفنتيس. يعني كاين شويه ضغط بعد تسجيل الهدف. وين جوفنتيس حل اللعب ولا يبحث ولا يلعب للامام، ولا يترك ثغرات في وسط الميدان وفي الدفاع. وين شفنا كيفاش كانت المباراه نقولوا باللي هذه المباراه سوف تكون راهي داسه اسرار في الشوط الثاني.
جلسة أسرار في الشوط الثاني. على هذيك نقولوا باللي نشاهدوا الشوط الثاني ونشوفوا كيفاش تكون المباراة وكيفاش نتكلموا عليها. وهذه هي شفنا كيفاش هذه هي الشوط الأول، الدور 16 تشامبيونز ليغ، دور أبطال أوروبا، أولمبيك ليون هدف جوفنتيس بعد الشوط الثاني. سعيد.